حبيبه، عندي لك خبار زوينه. شنو هي عاوتاني هاد الخبار؟ هاد الدار اللي كارينها دابا راه شريتها بورقها. صراحة هذا خبار زوين. وهي مراتي العزيزه. ايوا كتبها على سميتي. واخا حبيبه، غدا ان شاء الله غنكنبها بسميتك. راه كتبتها بسميتك بلا. شكرا لك بزاف اراجلي البيا. راجلي عافاك، غسل دوك الماعن في الكوزينه. اش هاد التبرهيش؟ راه انت مرات الدار. غتغسلهم ولا غتخرج عليا من الدار بزز منك؟ واخا حبيبه، غنغسلهم دابا، غير تهدني. يا ربي، هاد جارتنا اللي قالت لي عمر البوطه تقول لي دوز تفطر عندنا حيت دارني الجوع بزاف. شكرا لك اوليد. هانيه خالتي. دوز اوليدي تفطر عندنا. لا خالتي، غير بصحتكم، انا شبعان. ممكن تقول لي شنو هي الماكينة اللي خاصني نستعملها في la salle باش نعجب البنات بزاف؟ هذه هي الماكينة اللي خاصك تستعملها باش تعجب اي بنت تلاقيتيها. الحاج، الا كان غدا هو اخر نهار في حياتك، اشنو غتعمل؟ غنمشي نصلي وندير اي حاجة اللي تقدر تدخلني للجنه. ايوا سير صلي دابا ودير ديك الحاجة اللي غتدخلك للجنه، حيت الموت ما كتشاورش. داكشي اللي غندير اختي، شكرا لك على النصيحه. واخا نسولك اخويا؟ اه مرحبا. واش الارض كروية ولا مسطحه؟ بطبيعة الحال الكره الارضية مسطحه. واش متاكد انت ما مريض ما والو؟ لا، بخير الحمد لله. كيبان ليا ما فاطرش اليوم. لا لا، فاطر. زعما علاش قلتي الكره الارضية مسطحة وانت سميتيها الكره من الاول وكتقول مسطحه؟ لا لا، غير تلفتيني حيت انت زوينه. الا جاوبتيني على هذا السؤال غنزوجك بنتي على سنة الله ورسوله. واخا خالي، مرحبا. ايوا دير معايا عقلك وجاوب بالزربه، 5 زائد 5 شحال كتساوي؟ كتساوي 10. برافو عليك اوليدي. ايوا سير لداركم بالزربه وجيب معاك 10 المليون في الصداق، ومبروك عليك بنتي. شنو بغيت يا ولد جارنا؟ بغيت نخطب بنتك خالي. واش متاكد انك بغيتي تخطبها؟ اه اعمي، متاكد 100%. ايوا شفتك ما جبتي لا قالب السكر لا والو. انا عمي ما عنديش مع القوالب، عندي مع المعقول والحلتان. كلامك عجبني يا وليدي، دخل تفضل.